مرحبا، أنا وائل عمري 40 سنة، مقيم بفيينا، وجيت على اسطنبول لحتى أقوم بعملية زراعة الشعر. بلشت عندي مشكلة تساقط الشعر في عمري 25، فهذا أثر علي بشكل سلبي، خاصة لما أنزل أتمرن بالنادي أو أطلع مع أصدقائي على المسبح. بحس إنه هذا مأثر علي بشكل سلبي لأنه المنظر يكون غير لائق، بالإضافة لضيق الوقت إنه كان لازم أروح 3 أو 4 مرات لعند الحلاق بالشهر مشان اغطي هالمنظر الغير لائق. بعد بحث طويل واصرار انه لاقي حل لمشكلتي، قدرت اخيرا انه لاقي افضل واكبر مشفى بالعالم لزراعه الشعر، إليت هير. خليني اخبركم عن تجربتي. أستاذ وائل، أنا بعد ما شرحت لك طريقة الغسيل بناخد يوم استراحة مثل ما قلت لك. هذا اليوم الاستراحة ما بنغسل فيه الرأس أبداً مشان تنشف وتتكون القشور. شو هي القشور؟ هي بقايا إفرازات نتيجة فتح القنوات ووضع البصيلات ضمن هي القنوات. تمام؟ لونها كان أحمر، بعدين رح يصير لون بني غامق، أو ممكن تتحول إلى أسود. ممكن تشوف صار في ضمنها تشققات مثل اللي كان معك اليوم قبل عملية التقشير. تمام. هلا بما أنه نحن عملنا اليوم أول جلسة تقشير، رح أرجع أعد لك التقشير لأنه قلت لي ممكن سافر تساوي له حاليا. تمام. طيب مثل اللي شفته اليوم، التقشير بيتم على الشكل التالي. بعد 8 أيام غسيل بناخد يوم استراحة ما بنغسل فيه أبدا. لما بتنشف هي القشور تتكون بشكل صحيح، بيسهل علينا أنه نتخلص منها باليوم اللي بعده. تمام. اليوم اللي بعده ببدأ بعملية التقشير مثل اللي عملناه اليوم. التقشير بيكون على الشكل التالي، هو نفس ترتيب عملية الغسيل ولكن مع فارق بسيط. تواصلت معهم عن طريق الواتساب، حددنا موعد للاستشارة المجانية، اتصلوا فيني، طلبوا مني شوية صور وشوية معلومات، بعت لهم صور والمعلومات. بعد يومين أعطوني المعلومات الكاملة عن عدد البصيلات اللي لازم يتم زرعها، حددنا موعد للعملية، حجزنا طيارة لاسطنبول. كان فريق الاستقبال جدا رائع، استقبلوني بحضور المترجمين كمان باللغة العربية والألمانية، وقاموا بشرح كل التفاصيل يلي لازم نقوم فيها. بعدها مباشرة رحنا وقمنا بإجراء الفحص الطبي، قاموا بأخذ عينة من الدم وعملوا فحص لتخطيط القلب. أول ما وصلت على مطار اسطنبول تواصلت معهم إنه كيف بدي لاقي السيارة، فأعطوني رقم البوابة. مباشرة طلعت على البوابة لقيت الشخص عم يستناني حامل لافتة إليت هير واسمي. الاستقبال بالمشفى كان فظيع، المشفى كانت فائت التوقعات. على فكرة الأوتيل كان بنفس المشفى ومجهز بأدوات طبية فظيعة. على فكرة المشفى فائت التوقعات اللي كنت متخيلها أنا، من نظافة لتنظيم كل شيء. ما في يعني ما قدرت أحط ولا نقطة سلبية على المشفى. هلا الفحوصات اللي عملوها، أخذوا عينة دم مني وتخطيط قلب، كمان عملوا فحوصات لجودة البصيلات وللدورة الدموية. بصراحة تفاجأت إنه الواحد لما بده يعمل عملية زراعة شعر لازم تكون كل هالفحوصات، فاطمنوا علي بشكل كتير منيح. بعدين قمنا بتحديد موعد عملية زراعة الشعر اللي هي ثاني يوم كانت. هلا المعاينة مع الدكتور قبل العملية كانت مريحة جدا. المترجمة كانت موجودة، الدكتور رسم لي خط الجبهة، قال لي على شعراتي، قال لي عن النتيجة انه حتكون ممتازة بعد زراعة الشعر اذا اتبعت الاجراءات. انا على فكرة كتير خفت قبل العملية، كتير سمعت انه العالم عندها كتير الم من الابرة لما بيعطوني اياها، فهون بإليت هير عندهم ميزة النوم العميق. نمت صرت نام وفيق وهن عم يعملوا العملية، ما حسيت بأي الم. بصراحة لما انا كنت عم ندور على الانترنت فسمعت كتير انه العالم كتير عم تعاني من الابرة وانه فيها وجع. بصراحة كان الوجع صفر لهالدرجة. كانت العملية أخذت تقريباً 8 ساعات، بس كان بيناتهم كمان كل ساعتين جابوا لي أكلت، بيسألوك إذا بدك تروح على تواليت، إذا بدك تشرب مي، إذا بدك أي شيء. ما حسيت بأي ألم، فكانت كتير مريحة العملية، وبنصح كل واحد يعملها. يعني إذا خايف من العملية لا تخاف، تعال على إليت هير، خذ النوم العميق، بتنام وبتفيق كتير، الأمور رواق. أول ليلة بعد العملية النوم كان بالنسبة لي شوي صعب لأنه لازم تنام على ظهرك. يعني هي بتختلف من شخص لشخص. أنا بالنسبة لي كان أول يومين صعبين، بعدين الأيام الباقية تعودت عليهم، ما صار أي مضاعفات ولا ألم. يعني كمان بيعطوك هن أدوية
بحيث انه اذا اجاك وجع تاخذ حبه او حبتين ما كان في داعي له. هلا ثاني يوم بعد العمليه يعني فقت طلعت هيك بالمرايه، حسيت حالي انه انجزت الشغله اللي كنت عم فكر فيها كثير، وانجزت المهمه، وكنت كثير سعيد على فكره. بس هلا عم نستنى النتائج يلي بدها 3 شهور تقريبا لتطلع. ثاني يوم بعد العمليه في الواحد يطلع ويتمشى ويقضي حياته بشكل طبيعي. بعد يومين من العمليه انا بلشت اطلع وعملت تسوق وزرت كم متحف واجتمعت باصدقائي اللي صار لي زمان مالي شايفهم. بعد العمليه شرحوا لي انه الواحد ما لازم يدخن، ما لازم يجهد حاله، ما لازم يعمل رياضه، ما لازم يتحمم، ما لازم يحك راسه بايديه. بيعطوك معلومات كامله عن بعد العمليه، شو الشغلات اللي ما لازم تعملها، شو الشغلات اللي بتحسن تعملها بشكل عادي وطبيعي. هلا انا عملت العمليه من 10 ايام تقريبا، وضليت هون باسطنبول، وصرت اجي كل يوم على المشفى حتى يقوموا بغسل الشعر وبعدها بمرحله التقشير. تعال نتذكر الغسيل مع بعض. الغسيل بيكون على الشكل التالي. قلت لك التقشير نفس ترتيب الغسيل مع فارق بسيط. هلا راح اذكر لك طريقه الغسيل ونفس الوقت طريقه التقشير. لوشن تمام بنجيبه طبطبه على المنطقه المزروعه، بعدين بنحط على المنطقه المانحه وبننتظر 30 دقيقه. بعد 30 دقيقه بنغسل ببخاخ الماء، صح؟ بعد هيك فوم طبطبه على كامل الراس وبننتظر 5 دقائق. بعد هيك بنغسل ببخاخ الماء. بعد هيك بننشف بالمناديل الورقيه الجافه، يعني مناديل المطبخ، مناديل الحمام انهم تكون نظيفه، مناديل الكلينكس. ممنوع نستخدم صوف قطن على الراس لانه ممكن يلصق يطالع البصيلات. ممنوع نتركه بدون تنشيف لانه ممكن يصير معنا انفكشن. طيب فيني استخدم الهواء السشوار مثل ما ذكرت لك، قلت لك على البارد لبعد شهر وعلى الساخن لبعد 3 أشهر. طيب لازم ننشف بالمناديل الورقيه الجافه، بنطوي اكثر من طبقه. بعد ما ننشف تمام ونخلص نرجع بنحط لوشن او الوفيرا جيل او ببالتين كريم على المانحه. هي عمليه الغسيل. التقشير نفس الترتيب استاذ وائل مع فارق بسيط. بعد ما نحط اللوشن طبطبه على المنطقه المزروعه والمانحه بننتظر 30 دقيقه. تمام. بعد 30 دقيقه بالغسيل بغسل فورا، صح؟ ما تغسل فورا. رجع خذ لوشن تمام، حط على راحه الكف شوي او كميه بسيطه على الراس ودور براحه الكف والاصابع، فوق تحت يمين يسار، دور بهذا الشكل تدوير مدة 10 إلى 15 دقيقة على المنطقة المزروعة فقط بيكون التدوير. طب راح تقول لي أخي نزير في شيء ملزق ما عم يطلع، شو أعمل؟ شو أتصرف؟ معلش اقتلعه اقتلاع بالأظافر أو بمشط أو بملقط أو بأي شغلة تانية؟ لا، ممنوع، لأنه إذا اقتلعته اقتلاع بيكون اقتلعت القشرة زائد البصيلة. الشيء اللي ما عم يطلع معك من القشور اللي ما طلع اليوم يطلع بكرة. تمام. بندور مدة 10 إلى 15 دقيقة على المنطقة المزروعة. اللي طلع معنا رح يطلع، اللي ما طلع اليوم إنه يطلع بكرة. وبنكفي عملية الغسيل نفسها، بنغسل القشور واللوشن هذا. بعد هيك فوم، بعدين بنغسل بننشف، نحط لوشن أو ألوفيرا جيل أو ببانتين كريم على المانحة وبنطلع على المراية. لسه في قشور كرر العملية تاني يوم وثالث يوم، ما تكررها بنفس اليوم. تمام. تاني يوم كررنا العملية نفسها. تمام. لسه في قشور كررها ثالث يوم، ثالث يوم كررها رابع يوم، ما عندك مشكلة. طب أخي نزير أنتوا حاطين بالكتيب فقط يومين، هذا ستاندرد. اوكي. أغلب المرضى ممكن تتخلص من القشور من أول يوم أو ثاني يوم، ولكن ممكن تستمر يومين 3 وحتى 4 حسب طبيعة فروة الرأس عند كل إنسان. طيب كيف بدي أعرف حالي تخلصت من القشور؟ أول شيء الملمس بيرجع طبيعي. تمام. ما بتعود بتشوف القشور هاي. بتلاحظ بالأماكن اللي كانت فارغة عندك بيبي هير، مثل هلا شعر صغير هيك صار ينمو، هون بتعرف حالك تخلصت من القشور، فينك بقى ترجع لحياتك الطبيعية. فيني اتحمم راسي وجسمي على الدوش، فينك تحمم راسك وجسمك على الدوش. دائما نحن بننصح الاشخاص اللي عملوا العملية انه باول شهر نستخدم ماء ما يكون حار جدا ولا بارد جدا، دافئ، وعدم استخدام الاظافر باول شهر. هيك انا بكون شرحت لك التقشير ايضا، مفهوم صار بالنسبه لحضرتك؟ امورنا تمام؟ تمام. شكرا كثير. العفو واجبي. شكرا كثير لك. وفيني اقول انه التجربه كانت 100% مريحه، وبنصح كل شخص يجي يعمل زراعه الشعر بإليتير. حاجه الله طلعت لك روحك.